هاي جماعة. هاي نوجا. اوكي بقى. انا عملت النوجا النهارده مفاجأة ورحت جبت لها من تون محل تون اللي في المعادي. عنده حاجات حلوة جدا يا جماعة بجد. بصوا بقى جبت لها ايه، يلا بقى قيسي وجربي. لا بجد بصوا يا جماعة، يا ولا يا امريكان انت يا قمر، هتبقي امريكانية. ايه الجمال ده. ماشي دي اول واحدة. قولوا لنا بقى انهي لون عجبكم اكتر، دي البنكاويه، دي الابيض دي الابيض. ايه ده، ايه ده الكمال ده. على فكره انا ممكن البسهم معاها عادي، شكلهم حلو قوي اصلا. لا انا كده شكوكو عشان حاطه توكه من ورا بتاع كده، استنوا هشيلها. دي بتاعت مامي. هو انا الفاروق بيعمل عليا ولا ايه؟ الاثنين. وانا جايبه اللون البني ده هاخده منها يعني. بتاعتنا احنا ثواني بس الاتنين. اشيل التوكه عشان ايه، هتلبس البني. انا بحب اصلا الالوان الغامقه. سالت على الاسود كمان ما لقيتش. بصوا هي المفروض بتتلبس كده، بصوا جميله قوي بجد. خليني دي ابيها في الفيديو لاني عجباني قوي بجد. يا اختي كده بني. انا عايزه اقول لكم انا بعشق حاجه اسمها فرو بجد والله، بعشق الفرو يعني حاجه حلوه قوي. يلا وجابت لي دي. بصوا التوكه دي عندهم ب 25 جنيه فيها كل الحاجات دي، وب 25 جنيه بس يعني. اما دي اصلا بتتباع في شارع مهران وب 30 جنيه. والله يعني لا عروض حلوه. بصوا جبت الضوافر دي كمان حلوه. ممكن البسها على الفستان بس محتاره. ماشي. وجابت رموش. وجبت رموش عشان ما عنديش رموش. انتي جبت ده اخيرا. وجبت لها المناديل عشان تشيل الميك اب، بس سالت على مزيل الميك اب لقيته غالي فما رضيتش اجيبه عشان ما بحطش ميك اب. دي بتاعتي، جبتها شبه بتاعتك اللي انت بتعايريني عشان ما اخدهاش. بتذلني انا والله يا جماعه، بتذلني. هي ايه دي؟ بتاعت والله مش عارفه ايه. هي اديتها لي بقت الباقي. انا عارفاهم. خدي انت واحده وانا واحده، والله خد الاثنين احسن. ماشي فرجي بس فرجيهم كده على الحاجه. ماشي. والرموش تاني. بصوا الرموش لقيتهم ب 15 جنيه فاشتريت 2. ما هم بره ب 30 فقلت اشتري 2. ايه ده؟ وجبت بصوا بقى البتاعه ديت، بيقولوا لي بتعدل الطرحه من تحت ان هي تبقى كده، بس مش عارفه ازاي برضو، بس يعني هحاول اجربها يوم الفرح. ده بقى ايه؟ ده بتاع الشفايف مرطب. انا شفايفي حرقانه بس حلو. ريحته حلوه. حلو. بس انا عايزه اجربه والله. لا اجربها. جربي كده. هو بيقولوا مرطب. وجبت ده كمان. ده ليا صح؟ الاثنين دول ليا صح؟ اي ده ليا. تعالوا نشوفوا. انا وانتي ماشي. ماشي. انا وانتي يا نور. ما تحبيش نفسك بس يا نور. انا وانتي العلبه قدام التسريحه ما تضيعيش منها حاجه. بتذلني والله يا جماعه. لا انت مش هتذليني على حاجتي بقى اضيعها. انا مهمله الصراحه يعني، هي بتحب تحافظ على الحاجه قوي. جامد قوي. هتدلوي ايه ده؟ جامد قوي. حلو. والله حلو. ما هي قالت لي انت عايزه الملون ولا الساده، قلت لها انا عايزه الملون عشان بحب الملون الصراحه. في حاجات تاني. ايوه. في ايه؟ في ده. ده بقى البتاع اللي بيتلبس على البناطيل لو البنطلون جايبه جاكيت قصير ولا حاجه. لقيته عندهم ب 50 جنيه. انا عندي الاسود فجبت منه الابيض. بالله ما بحبش اللون الابيض بس هحاول. ده بتاعي والله، بتاعي اقسم بالله. ده حزام. طب انا عارفه لو حزام. ايوه ما هو بتاعي. لا بتاعي. تجيبي لي واحد. طب انت هتلبسيه ازاي ده كبير؟ ماشي. وانا بحبهم مع البنات ويلبسوه. بصوا الشكمله. ايوه وانا جايباه عشان البسه على الحاجه يبقى شكله حلو. بصوا يا جماعه قولوا لي ايه رايكم فيه بجد يعني. ياخدوا مني. بس ده بقى غالي يعني 80 جنيه. بس كده خلصنا مفيش حاجه. استنوا كده. دي بقى تاني. هلبسه كده واجرب. ودي الاثنين. عامه هاخد الاثنين عشان مش عايزه تعمل ليه. هجربه معاكم. هتجربي انت نفس الجنس؟ لا هو مش بيتلبس على الجينز اصلا، بيتلبس على افهموني. بشوف بنات على النت. قولي لي يا نوجا عشان انتوا جيل الجديد، انا الجيل القديم. طب انا عايزه اقف مش عارفه. نبعد شويه معلش. استنوا يا جماعه. عارفين الجينز ويحطوه عارفه فين بتاع اللي هي بتبقى مفتوحه دي، ما يحطوهاش بقى جوه، يحطوها بره. بصوا هو شوفوه على النت
ما اشوفها على النت ابقى اقراه. بصوا هو بيبقى كده، يعني حاسه ان مش هو عارفة حلو، يتلبس على الفساتين. بس هو على الفساتين انا حاساه والدريسات اللي هي الطويله، فحاساه يبقى شكله حلو. حلو صح؟ شكله حلو، شكله حلو. استنوا كده تعالوا اوريكم. بصوا يعني لا شايفاه ان هو شكله لذوذ، بس كمان هو هيكون اكتر ألذ على بقى ايه، مثلا حاجه طويله فستان، والمفروض ان انا ضيقه اكتر من كده باين، مش عارفه، بس هو حلو يعني بينفعني. بجيب حاجات كتير محتاجه الحزام دوت، فقلت اشتريه. حلو. نوجا بره الكاميرا بتقول لي عاجبني في كل حاجه الروج. وده اكتر برضو عشان ده شكله ده. حد بيخبط؟ بصوا يا جماعه احنا رجعنا تاني. بصوا نوجا عملت نفسي ايه. تبقى التوكة يعني يعملوا القرنين دول كده، والله تبقى شكلها احلى بكتير. بصوا كده. نوجا لبست الفروايه وعليها نفسي كده بجد. التوك. اقطع القرنين دول واحطهم هنا. لا تبقى البسي فوقيها التوكه ده ازاي ده؟ عادي. فتعالي بقى ندخل الحاجه في الشنطه، نشيلهم تاني. احنا قلنا ديت جبناها ب50 جنيه، ودي ب50، ودي ب50، ودي ب50، ودي ب50، ودي ب25 عشان مش هقلع دي. دي ب25 جنيه. استنى، ده حزام. ده جايبه ب 80 جنيه على فكره، والله اغلى حاجه. بصوا شكله اصلا شيك جدا. ودي قولوا لي بقى بامانه عليكم حلو في كومنت ولا لا بجد. دي جايبه ب 15 جنيه، دي جايباها ب30 جنيه، دي جايباها ب 15 دي جنيه، ب30 جنيه. ودي جايباها ب 35، مكتوب عليها 35 على فكره. بس هي مكتوب عليها بالعربي، معلش عشان انتوا بتاخدوا وانتوا. ودي خدتهم بقيه الفلوس. استني خد انت رموش. ودول الرموش ام 30 جنيه. ودي ضوافر شكلها عجباني قوي، هحطها في الفرح. خدي نوريهم. ودي المفروض البتاع اللي هتعدل الطرحه اللي في الفرح ان شاء الله برضه. بصوا بقى دلوقتي الروج ده، وريهم انت الروج ده. ودلوقتي جبنا الروج ده. انا عايزه احط من ده، مش عارفه ليه متحمسه له قوي، بس لونه من جوه جميل. ملمع انا حلو. وريني. شوف ده بقى حلو. ثانية يا جماعه اللي يعرف استعمالها ايه قول لنا في كومنت بسرعه عشان أنا مش عارفه. من هنا ومن هنا الاثنين، انا بعمل الاثنين بصراحه. مش عارفه هما يقولوا لنا بقى بصراحه بقى حاضر. اعمل بيها ايه دي؟ قولوا لي في كومنت. قمر يا ناس قمر. نشوف ده بكام. بجد يا جماعه ده طن ده ب 25. 25 جنيه بس. والله. فاستنونا بقى في حاجات جديده جايبينها من مكان جديد ومصاريف كتير شفتي نوجا؟ ما دي بكام بقى؟ 15 جنيه. يلا يا جماعه استنونا في فيديو جديد. وما تنسوش تعملوا ايه؟ لايك وسبسكرايب وفولو ومتابعه. اياك لو ما عملتش انا هزعل منك. باي. باي.